بسم الله الرحمن الرحيم. لدينا تلفاز 32 بوصة إيريس به مشكل الصوت لا يوجد. بعد فتح الجهاز كما تلاحظون هذه هما دائرة الصوت. هذه المكثفات تفقدتها وجدتها جيدة، وكذلك هذه تفقدت هذه السماعات ووجدت فيها اختلاف في القياس. قياس الأوم هي 8 أوم، لكن واحدة تعطي 8 أوم وواحدة تعطي 1 أوم للقياس. كما تلاحظون هذه هي معلومات حول السماعات. فأردت استبدالها بهذه. كما تلاحظون هذه 12 واط، لكنها في الأوم كما تلاحظون 8 أوم. وجدتها قريبة من حجم السماعات الأصلية للجهاز. الآن سوف أنزع هذه الفيشات من السماعات القديمة وأركبها في الجديدة، وهذا هو مكانها. يجب يعني في مكان وضع البراغي أن نقوم بعكفها قليلا لكي تكون في مكان البراغي. كما تلاحظون هي سماعات منزوعة من تلفاز قديم. الآن تم تجربتها في برنامج النقاش من الاثنين إلى الخميس. كما تسمعون الصوت بها وعلى جيد. مواقع التواصل الاجتماعي. والمشكل كان من السماعات. أهلا هي السماعات بكم من القديمة. جديد، أرحب بضيوف البرنامج الأستاذ الآن سوف أركبها في الجهاز. أهلا أستاذ كمال. كما تلاحظون هذا هو مكانها بعد التركيب. الآن سوف أجرب الجهاز بالكامل. وأنا في طريقي للقاء صياد. هذا هو الصوت جيد المشكلة الكبيرة التي أواجهها مسموع. أن الرجل يصطاد بالقوس والسهم، وأنا لم أفعل ذلك. السلام عليكم ورحمة الله. رزقه من بعضه بالصيد. إذا لم أخرج نفسي